هنا لا واحد قدامك كل اللي عليك تكض ال shotgun وتبشله. يا خرا، شنو هذا؟ احسن طريقه تصفي بيها العماير، توقف هنا بهاي الغرفة، واول ما يبشولك كله بيك يسرى وبيك يمنى. يا الله، الله اكبر يا رب وبروح. ولك تعال، شلون تاخذ سلاح من قدامه؟ ولك انت شنو؟ زين بالزين، والله اليوم knock، finish، ماكو مجال، finish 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 finish، لا تعطيه مجال. هنا لا واحد قدامك، اول ما تبش له بيك يمنى وبيك يسرى راح تشيله بسهولة. طبعا اشكركم على دخولي 50,000 K، اخو واخت، والله العظيم ما قصرت. واشكر كانوا يكتبون تعاليق حلوه، واشكر شكو واحد بارك لي ونشر، والله العظيم ما تقصرون وما اعرف شلون اشكركم، بس ان شاء الله مستمرين وياكم في فيديوهات مضحكه، واتمنى تنال اعجابكم. وان شاء الله اخوان تلقونا فاتحين بث الساعة ب 11، يعني شكو ضايج خليه يجي البث. يلا اخوان، انتظركم على الساعة 11 بلابيص.